هواوي تتبع نهج سامسونج بالشاشة اللي تنطوي، وشاومي طلع شاشة جديدة نوعا ما شفناها من شركات أخرى، وبالتأكيد هازلبلاد الشريك الجديد لون بلس. مين هازلبلاد؟ بعرفكم إن شاء الله الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بتليجرام. نعم، صار التطبيق الأول في متاجر التطبيقات لشهر يناير عام 2021. كثافة انتقال الناس من تطابيق المراسلات الأخرى بالذات واتساب إلى التليجرام خلت التطبيق له شهرة جدا كبيرة، فعلى قول نفس الرئيس حقهم حوالي 100 مليون مستخدم استحدثوا استخدام هذا التطبيق في شهر يناير. هل هم بيستمروا؟ هل ما هيستمروا؟ ما ندري، ولكن يظل تحميل تليجرام كان شيء جدا كبير في شهر يناير، ونتكلم فقط شهر يناير. لسه ما ندري المعادلة الكاملة اللي موجودة لباقي السنة كيف حتكون. سيجنال رغم الكلام الكثير اللي صار عليه ما جاهم هذا الزخم من المستخدمين، وأضيف إلى ذلك نقطة استغرابي الكبرى. أكبر شيء كان مؤرق الناس هو الخصوصية في الواتساب. المحادثات على تليجرام يا جماعة ما فيها تشفير بين الأطراف بشكلها العادي، يعني لازم تصيروا انتوا تدخلوا على المحادثة ما بينكم وبين اي شخص وتتمموا التشفير فتخلوها برايفت شات، وبالتالي حتكون هالمحادثة مشفرة على غير طبيعة الواتساب. وايضا سيجنال في كون المحادثات اللي بين اطراف دائما مشفرة. فشايفين كيف سبحان الله الموضوع كان خصوصية، ولكن الناس راحوا لتليجرام اللي الخصوصية فيه ما هو بذاك الشيء الكبير. حتى مسألة الكلاود وحفظ المعلومات عندهم ما هي بذاك الشيء الضخم. واكيد تقدروا تنضموا للجروب حق تليجرام اللي موجود عندنا، واكبر جروب تقني فضل رب العالمين. اضغطوا على الرابط الاول تحت شوف ايش يصير معك. خلصت الخبر الاول، خلنا الحين اوضح شيء جدا مهم. بالخوارزميات على اليوتيوب قاعد يصير اثر عجيب على المشاهدات. فيوم نصك 300 الف مشاهدة على حلقة، اليوم اللي بعده نجيب 50 70 80. شيء جدا غريب. نعرف انكم مهتمين في التقنية، واكيد انا حريص على استمرار المحتوى التقني، فاي تفاعل منكم في هذا المحتوى حيفيد. بنعرف انه نعم الناس مهتمة، وايضا حيكون في احد الاشياء الثلاثة اللي يخيركم بينها: قائمة بريدية أو جروب التليجرام اللي يمكن يكون كافي لبعضكم، وبالتأكيد خدمة رسائل. أي هذول الثلاثة اللي المفروض مجانيات بالكامل أنسب لكم لمعرفة محتوانا أول بأول خارج منظومة اليوتيوب والتنبيهات حقتهم، لأنه بالفعل قاعدين يحسونا بالتنبيهات. فاعطوني رأيكم بالتعليقات لو سمحتوا. جوجل تشتغل على سياسة جديدة تشبه نفس الأمر حق الشفافية اللي موجود في متجر الآيفون للتطبيقات أو متجر الآي أو إس للتطبيقات، ونتكلم على شفافية الخصوصية ومتابعة المعلومات. جوجل قاعد تشوفها من منظور أكبر. الخاصية اللي يمكن تجي لنا قريبا من نفس النظام أنتي تراكينج سيستم، نقدر نتكلم على منظومة تحمي نفس المستخدم من التتبع من مختلف التطبيقات. فكذا يمكن الموضوع يكون أسهل. مو كل التطبيقات كل واحد منهم تمنع وتسمح بقابلية التتبع للمعلومات حقتك، لا، يصير نفس النظام هو من نفسه يحاول يمنع التطبيقات أنهم يتبعوا. فالخصوصية شيء جدا مهم واضح تركز عليه متاجر التطبيقات لعام 21، وحنشوف التطورات وتبعات الأمر. شاومي تثبت الكونسبت الجديد حقها، النسخة الأولية من مبدأ الشاشة الرباعية الانحناء من كل الأطراف الأربعة لنفس الجوال. نتكلم على الواترفول سكرين أو نقدر نقول شاشة الشلال. 4 أطراف منحنية بدرجة 88 درجة. هالأطراف تمكن نوعا ما كأنه شاشة ثانية موجودة على كل حافة من الحواف، يكون فيها بعضها تنبيهات وبعضها لا، امتداد المحتوى الطبيعي. وشاومي تقول انهم قاعدين يحاولوا يطوروا في تقنيات الشاشات، كون انه العالم قاعد يحاول يبتكر في هذا المجال. ليش ما هم يطلعوا كونسبتس اكثر، ولكن ما في تأكيد اذا في جهاز بياخذ هالخاصية او لا الى الحين. اضيفوا الى ذلك انه نفس الكونسبت اللي قدموه شاومي ما في اي منفذ للشحن، فيمكن ايضا يتبع نفس منهج الشحن اللاسلكي. هو الشيء اللي معتمد في بعض جوالات العالم، وما ندري هالسنة هل بنشوف جوال فعلي من ابل او سامسونج او هواوي او حتى من شاومي بدون منافذ بشكل رسمي للمستخدمين. مو مبدأ فقط، ننتظر ونشوف. سامسونج والأجهزة القابلة للطي الاثنين الجداد المفروض يجون الفولد 3 والزي فليب بنسخته الثالثة. هالجهازين متوقع يكونوا بشهر 7 ميلادي، تم الإعلان عنهم. المفروض يحملوا تطورات أكبر من النسخ الماضية، تطورات أحسن وأفضل يعني بصراحة، بالذات لو السعر يشتغلوا عليه حيكون شيء مرة كويس. أضيفوا إلى ذلك يمكن تكون في نسخة مخففة لنفس الأجهزة. ليش سامسونج أجل إلى شهر 7 ما ندري، ولكن واضح مواضيع الجائحة مختلفة هذه السنة، مو بالتفاؤل اللي كنا نتوقعه.
نعم مو بالتفاؤل اللي كنا نتوقعه، كون انه العالم برضو قاعد ياخذ المنحنى لفوق ولا تحت، تلاقوا بين الحجر الكامل بين الحجر الجزئي، وبين بعض الدول اللي رجعوا الامور الى طبيعتها، فحتى المدارس رجعت عندهم طبيعي، فإلا ما يكون في تاثير جدا كبير على الصناعات والتجارات. واكيد مجال التقنيه ما هو بمجال غريب عشان ما يتاثر بالمجالات هذه كلها، كله مرتبط مع بعض. ون بلس بدل ما تتعاون مع لايكا انتقلت لهازلبلاد، نفس الشركه المخصصه للكاميرات وتقنياتها، الشركه اللي صار لها من الاربعينات تتعاون معها الحين ون بلس في جوالهم القادم اللي حيحمل كاميرا من هندسه هازلبلاد مع ون بلس، بدل ما تكون من هندسة لايكا مع ون بلس. بعض الصحف من أسابيع كانوا يتناقلوا إنه في تعاون حيصير بين لايكا وبين ون بلس. أبدا مو منطقي هذا التعاون، كون إنه الشريك الحصري لتقنيات الكاميرات حقات لايكا في قطاع الجوالات شركة هواوي، وهواوي أبدا ما تحب شريك في أي شيء. الشريك الوحيد اللي كان سامحين له، او الشركاء الوحيدين اللي سامحين لهم فيهم، كان مع شركتهم حقتهم الخاصه فيهم اونر. اما الحين لا ما في اي شراكات متوقعه بين اي شركه سوت اتحاد. يعني بورشا نفس الشيء، مستحيل تجيب اي شركه جوال ثانيه. لابتوبات ممتاز، شفتوا جهاز الايسر حق بورشا برضه موجود في القناه. فيا اتوقع الموضوع هواوي تحب مره الحصريه، انه هم المتحكمين الوحيدين مع او متعاونين الوحيدين مع اي شركه. ولا وش رايكم؟ وعلى فكرة شركة هازلبلاد لها تاريخها القوي جدا، فأول كاميرا أخذت للقمر وتم التصوير هناك كانت كاميرا هازلبلاد. يلا خذ لك الناس اللي تجي، ما حد راح القمر، رب العالمين قال وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، وخلينا نبحر في العلم، ومو إحنا قاعدين مكاننا ونرفض كل نظريات العالم، لا نقدر نسعى في العلم. يعني ايش معنى اللي هاجروا وراحوا لاوروبا قاعدين يطلعوا بعلوم عادي، يعني يسووا يقولوا اللي يبغوا ويبحروا فيه، اما احنا هنا في مكاننا في الوطن العربي المفروض نقول لا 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 ما يصير، واحنا في مكاننا بشغل جوجل مابس. شركة هواوي مع التحديث القادم للإيموشن يو آي 11.1 يمكن يكون هذا التحديث بوابة أساسية للانتقال للهارموني أو اس ونظامهم التشغيل الجديد. في كثير تضاربات من ناحية الأخبار على مسألة إطلاق جوالهم الجديد البي 50، متوقع يكون في شهر مارس، وأيضا مع إطلاق البي 50 أحد النسخ منه حتكون بنظام الهارموني الجديد وبشكل رسمي للمستخدمين. هل بتكون هالنسخة للسوق الصيني أو لباقي أسواق العالم ما ندري، ولكن أيضا في تحديث للواجهة التشغيلية حقتهم 11.1 نسخة التحديث، ومتوقع مع إطلاق البي 50 تكون هالنسخة. فإلى الحين في تضارب، وحتبان الأمور مع عودة هواوي لمؤتمراتها، وفي لهم مؤتمر أقرب من مؤتمر البي 50 ومؤتمر الإكس 2، وثالث جهاز بشاشة قابلة للطي من شركة هواوي، ولكن هالمرة بشاشة داخلية قابلة للطي، وليس بنفس المبدأ اللي طلعوه في نسخة الإكس والإكس اس بعام 19 وعام 20. هنا نتكلم على شركة هواوي تاخذ نفس المنحى حق شركة سامسونج، واللي أثبتت جدارتها مع الفولد بالشاشة الداخلية اللي قابلة للطي، وتحمى هذه الشاشة من كل العوامل الخارجية بوجودها داخل الجهاز. هواوي أيضا متوقع في جهازهم يكون في معالج الكيرن، يكون في بطارية 4400 ملي أمبير، ويمكن الكاميرا تكون خماسية، وبرضه يكون عندكم كاميرا مخفية تحت الشاشة في الجهة الداخلية للجوال. وبالتأكيد السعر بيضرب 10,000 ريال، يعني حوالي نتكلم على 2500-3000 دولار. بما أنه وصلنا لهالأسعار خلنا نكمل الأخبار بكل شيء غالي. فشركة أبل متوقع يطلع لها نظارة واقع افتراضي وواقع معزز. خلينا نفرق بينهم. الواقع الافتراضي أنكم تعيشوا مكان ما هو المكان الحقيقي، فواقع افتراضي. الواقع المعزز لما تحطوا صور وأشكال مع الواقع اللي انتم فيه، فتم تعزيز الواقع، فهتشوفوا أشكال الناس اللي موجودة حولكم، ولكن يتم إضافة معلومات أو إضافة أشكال لما ترون. فعندكم واقع افتراضي ومعزز. هالاثنين ممكن يكونوا موجودين في نفس الكاميرا القادمة أو النظارة القادمة من نفس شركة أبل. هالاثنين حيكونوا متواجدين في نفس نظارة أبل القادمة، واللي مفروض بسعر 3000 دولار تكون للمطورين. نعم سمعتوا صح، أكثر من 12,000 ريال لهذه النظارة حسب التوقعات. وبرضه نتكلم على شيء جدا غالي من شركة أبل حيجي بمجال السيارات. هم نفسهم في عندهم أخبار بين الأون والأوف، بين ما تيجي وتروح هذه الأخبار. تكلمت في حلقات ماضية عن التعاون اللي يمكن يصير بينهم وبين هيونداي، وبعدها اختيارهم لكيا، وبعدها الحين إيقافهم للمحادثات والمناقشات على هالموضوع. واضح همهم السرية أكثر من أي شيء في مشروعهم القادم. وبكل الأحوال
بعد إن شاء الله 4 أو 5 أشهر حيكون في مؤتمر المطورين حق شركة أبل، واللي من خلاله حنعرف الطريق للأمام في كثير من أعمالهم، الأنظمة التشغيلية وبعض الأجهزة الجديدة وبعض إن شاء الله الكمبيوترات اللي بالنسخ المطورة للمعالج حقهم M1 بل الجيل الجديد منه اللي يمكن يكون اسمه M2. وخلينا نتكلم على آخر خبر، وجوال أبل القادم بنسخة SE المفروض يطلع السنة دي حسب الكلام اللي قلناه آخر شيء، ولكن برضو في أخبار جديدة تقول إنه هالنسخة من الجوال مع الشاشة الأكبر واللي سبق وتكلمت عليها يمكن ما تجي للمستخدمين إلى عام 22. في تعديل في توجهات شركة أبل داخليا من ناحية كثافة وعدد الأجهزة اللي مفروض تنزل هذه السنة. هل التحديثات الأخيرة في النظام التشغيلي وإضافة كفاءة مرتبطة ما بين ساعتهم وجوالهم والمنظومة حقتهم والجائحة واستمرارها هو السبب الرئيسي في أنه أبل يمكن تغير سياستها في كمية الأجهزة، يركزوا على الإنتاج والبيع بدل ما على الاستحداث نسخ وأجهزة جديدة؟ ما ندري، ولكن في باقة غير مكتملة من منتجات أبل ما زلنا ننتظر نفس هذه الباقة أنها تظهر لنا، فخذوا عندكم. أولا نتكلم على سماعات الماكس بنسخة المخففة، نتكلم على جيل جديد من سماعات الإيربودز برو والإيربودز العادية، نتكلم على الجيل الجديد بأحجام 15 و16 إنش من أجهزة الماك بوك برو بمعالجات جديدة من أبل، وبالتأكيد الآي ماك والماك برو جهازين المفروض يحصلوا على قوة خارقة مع معالجات أبل الجديدة متى ما تم الإعلان عنهم. أضيفوا إلى ذلك نهج جديد من الساعات اللي تحمل حساسات ويمكن جسم مختلف في هذه السنة، يعني هذا غير الأجهزة المعتادة واللي تكلمنا عليها كثير من آيفونات وآيبادات. وأضيفوا إلى ذلك منظومة الآيباد مين اللي ما اكتملت للحين، ناقصة صار لها أكثر من سنة. شركة أبل هالسنة بتطلق أجهزة كثيرة، نفس الأمر اللي صار العام الماضي مع الإبقاء على استمرار وتيرة التسويق، وهذا الشيء اللي متوقعينه. نهاية الفيديو، كل فيديو أخبارنا كانت مرة سريعة هذا اليوم، فأتمنى أنها حازت على إعجابكم. نهاية الحلقة وكل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.